عندهم، كاين الناس اكثرين ما عندهمش. الا ما خدمش ضرب كوفي غيخرج للشارع، غيخرج يدير حاجات خايبين. ما عندها 8 النفوس كتجري عليهم، الا ما دخلش ما كاينش اللي جا عندك. هذا اللي باغي يحل هذا الشيء عندنا بديل. كتقولوا دابا واش كتقولوا؟ سيروا شكروا، سيروا ديكريتيو. السلام عليكم ولدي، حنا الله يجازيكم بخير، حنا راه شحال من عام هادي وحنا كنبيعوا ونشريو في هاد الزنقة قيصرية ديال المخزن ملي كان الحسن الثاني الله يرحمه. حنا سيدي كنبيعوا ونشريو فيها، نترزقوا الله، كبرنا من وليداتنا. خاصنا الدراري دابا كايرين، وعندنا الكراق وعندنا الماء وعندنا الضوء، وخصنا باش نكونوا. دابا جاو جراو علينا المخزن، ما عرفناش فين غنمشيو. ودابا سيدي حنا راه الحالة ضعيفة، راه كلهم هاد الناس اللي كيكونوا في القيصريه راه محتاجين، وكانوا كانوا مزيين وعندهم المحلات وعندهم الحوانت، راه ما غاديش يبركوا في الزنقة يتكرفصوا بحال هكا. راه كاين اللي عنده les couches، دراري صغيورين، خاص الحليب، خاص les couches، اللحم، الناس ما تلاش باش يوصلوا ليه. دابا الناس ولاو باغيين على الخبز، على الخبز، خاصهم على الخبز، ما يديروا وليداتهم صغار. وحنا سيدي حنا عائلات كبار، كبرنا في هذه القيصريه وكنا فيها شحال من عام هذا. انا دابا عندي 40 سنة كنبيع ونشري في الزنقة. هذه القيصريه ديال سباته ملي كان الحسن الثاني الله يرحمه ويوسع عليه، حنا ديك الساعة كنبيعوا ونشريو من هنا، كنديو رزقنا باش ناكلوا، باش نشربوا، باش نخلصوا الضوء، نخلصوا الكرا. اليوم اللي حبسونا من القيصريه، ما تلاش خلاونا منعونا، ما تناش سيدي ما نعطي لوليداتنا لا ما ياكلوا ولا ما يشربوا، ولا باش نشريو les couches للوليدات، ولا باش نخلصوا الماء ونخلصوا الضوء. الا ما خلصناش الماء والضوء جاو قطعوا علينا. متضررين ديال هذا الشيء اللي وقع لينا اليوم في قيصرية سباته، راهم ظلمونا وتعداو علينا بزاف، ما علمونا ما والو، ما قالوا لينا راه غنحيدوكم ما والو. حنا راه عندنا مسؤوليات، عندنا وليدات. بحالي انا دابا كتشوفوني عندي وليد وبنيه، عندي الكرا، عندي الماء والضوء، عندي فين كاري، فين كنحط السلعة، ما علمونا ما والو، حتى قالوا لنا حيدونا. حنا لا حيدنا من نهارنا ما عندنا حتى ريال، ما عندناش باش نصرفوا. علاش ما كاينش اللي كيدقل عليها؟ راه كاين الناس عندهم، كاين الناس اكثرين ما عندهمش. الا ما خدمش ضرب كوفي غيخرج للشارع، غيخرج يدير حاجات خايبين. كاين حاجات شي الظلم، حاجات شي ما كنشوفوا الحكرة. ما علموناش اخويا، ما بيني لا ولا شو حيدونا. حنا كاين انا ملي كنت انت انا ملي كتخلص، كاين اللي كيخلص الكرا من البيع والشراء من الخضرة، كيخلص عنده ما عنده 8 النفوس كتجري عليهم. الا ما دخلش ما كاينش اللي جا عندك. هذا اللي باغي يحل هذا الشيء يعطينا بديل، يعطينا خدمات، يعطينا مشاريع، يعاونونا ونحيدوا على راس العين. حنا ما كنقولوش ما نحيدوش، ولكن راه كاين حنا مضرورين، راه حنا مضرورين. الله اللي كيعلم، اما العدل ما كيعلمش. شوف انا عندي المحل داخل اخويا، انا مضرورين، حيت الشيء اللي حيدوا الفراشات حتى حنا مضرورين. حيد الفراشات ومضرورين، حيد الفراشات اللي كيجيبوا الكريان، حيد الفراشات اللي كيروجونا حنا ياك، الفراشات اللي كيجيبوا الكريان اللي كيجيو عندنا. الا ما كاينش فراشات راه ما يجي عندنا حتى واحد. حتى حنا صافي، راه هاد اليومين هاد الايام والو، حنا كنتشمشوا والو ما كاينش. حنا كنبيعوا نشري معاهم، هما كنبيعوا نشريو حنا مع مساكن بحالنا بحالهم. اما صحاب اللي لاباسين عليهم راه كنمشيو للمول، كنمشيو لفين كيجيو عندنا حنا، هما اللي كيتخداو عندنا، كنتخداو عندهم صافي. هذا النداء كنوجهوا لجلاله الملك، ماشي اخنوش ولا هادو طبقه، كنوجهوا الملك كنقول لهم شوف الناس مقهورين، الناس ديالك الشعب ديالك راه مقهور، راه هو صافي لا عندهم. كاين اللي ما واكل، كاين اللي ما عنده ما ياكل، كاين اللي ما خدام ما ردام وكاري والوليدات. كي غنقولوا حنا مازال حنا راه شوية كننزو، وكاين اللي ما عندوش مسكين كي غيموت كيشفر.